لذلك خطر ببالي فكرة اني حاول. شوي جوجو، روقي، لك روقي روقي جوجو، انا ميدو، روقي روقي روقي، لك روقي، فهميني الصار بس. روقي روقي، طبعا بس تعي تعي، لك تعي بس حكيني شوي. طولي طولي، خليني اجيب لك مي، خليني اجيب لك مي. ها اجت كهرباء، روقي روقي، خليني اجيب لك كهرباء، روقي روقي روقي. شو بك جنى؟ صح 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 صح، شربيها مي. ايش صاير معه؟ شربيها. اشربي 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 مي، اشربي. لك ايش صاير معك؟ ايش كنتي عم تعملي؟ كنت عم صور فيديو. شغالة الكاميرا يعني عم تشغليها عم تصوري، شو عم تعملي؟ عم صور. ايش صار معك يعني؟ خلص طولي بالك، ليك الكاميرا ليك. أنا كنت عم صور فيديو. ايه لك ماشي بك يا روقي. طيب okay طولي بالك. هدول الأغراض قلت لك عنهم. ايه هلا قلت لك، انا قلت لك صوري لبين ما نرجع. ايه صورت فيديو عم طفيت الكهرباء. إذا طفيت الكهرباء عم تبكي، ليش عم تبكي؟ عادي بتنطفي على طول. ايه تحسيني عايشة بفنزويلا، انت عايشة بلبنان. إيه. فتح الباب وتسكر، تسكر هيك بسرعة، أنا خفت. إيه عادي، إيه بكون بالهواء. أنت عادي، أنت عادي. يعني طولي بالك، نحن حدك. كنتي مشغلة الكاميرا؟ ايه بس انا جيت اصور اكمل تصوير، هون في حدا شدني من ورا، ضل شدني واخترقت. شوف الكاميرا، شوف الكاميرا، شوف يا جوجو. جوجو انا شفت كاميرا ما طلع فيها شيء. كيف ما في؟ شرقني من هيك من ورا، حدا شدني، حدا. بيكون انت خفتي هيك صار معك، كون خفتي. كيف يعني؟ حسيت هون حدا شرقني. طب هلا ما في شيء عادي، طفت الكهرباء رجعت اجت. حدا شرقني من ورا، انا حسيت كنت رح موت وصارت تطفي كهرباء. واول شي كمان صار يطلع صوت المطبخ، او انا سكرت الباب فكرت الهوا، اكيد في حدا. يعني كيف يعني في حدا؟ ما بعرف. هلا بتعرفي ليش عم اصور؟ انا مشان افرجيكي انه طولي بالك، عم بصور هلا بس كرمال افرجيكي انه ما في شيء. ليكو ها هذا البيت كله، قومي شوفي معي البيت. انا كنت اصور غنية اصلا. ايه يعني هلا الفيديو دخلوا معي شيء. ما حنزل، انا بدي افرجيكي الك بس تروقي. ها البيت ما فيه حدا، انا وامك واخوك كنا برا البيت. هذا البيت قدامك، ها ليكو الباب مفتوح. انا سكرته. ايمتى سكرتيه؟ انا سكرت الباب بايدي، انا سكرته من شوي لما وقع شيء بالارض، ما بعرف شو عم، انا قلت الهواء قام سكرت الباب. انا سكرته. فتحتي شيء انت يا؟ لا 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 ما فتحت شيء. انا بايدي سكرته والله. شفت شلون؟ كنت هيا كنت هيالك يعني. والله العظيم انا سكرته بايدي على الباب. شوف الفيديو من هون هلا خلص. هلا والله طلع صوته لما سكرته، طلع صوته بالفيديو والله. والله اكذب والله العظيم. حاج تشغلينا بالنا، طولي بالك. في حدا خنقني، في حدا خنقني والله. لك في حدا خنقني هيك، خنقني، حسيت حدا عم يشدني كأنه. ما انت ليه في هذا شنقة حالك بهذا؟ ما شفت بالفيديو كيف كان وجهي؟ انا شنقني حدا وقعني بالارض. كنت هيالك انت. لا لا ما هيأني. ميدو والله شفت الفيديو من اول للاخر، مرجيها بعينك. لك يا اخي اعطفي. حتى امبارح نفس الشيء، امبارح قبل ما انام حسيت في حدا عم يتحرك ويلمس لي اجري، قلت عادي. جنى انت روح قلبك بتحضري رعب بعدين بتنامي. انا ولا مرة على طول كنت احضر افلام ما كان يصير معي. يعني بلال على طول بتحضر رعب بنتك. هي شغل على طول كنت احضر ما يصير معي هيك، امبارح حسيت حدا هيك عم يعمل اجري، بعدين قلت عادي. قلت عم يتهيأ. كون شايفه في حدا خلقني متأكدة ما شايفة شيء. طب خلص طولي بالك، انا بوقف.